السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين، مرحبا بكاع اللي كيتابعونا سواء كنتم داخل المغرب أو خارج المغرب. المهم أعزائي المشاهدين، بزاف ديال المتتبعين ديالنا كيقلبوا على شي منازل اللي يكونوا بأثمنة اللي هي مناسبة مقارنة مع الأثمنة اللي كاينين حاليا ديال البروميارات. صراحة ولاو بواحد الثمن اللي هو ما شاء الله اللهم بارك وصافي. المهم اعزائي المشاهدين، المنزل ديالنا ديال اليوم عندنا فيه واحد الثمن مزيان صراحة مقارنة مع هاد les finitions اللي في هاد المنزل، ومقارنة مع المساحة وال qualité وداك الشيء top ما شاء الله. المهم المنزل ديالنا كما كتشوفوا المساحة ديالها فيها 100 متر، عندها المحافظة ديالها يعني متيتره في الدخلة ديال الدار. كما كنشوفوا شوفوا l'espace ديالها ما شاء الله، شوفوا حتى الضواوات وداك الشيء ديال ال LED رائع. كما كنشوفوا هاد الصالون في الدخلة، وكنشوفوا هاد يعني الدار يعني جاية ما شاء الله يعني في la façade ديالها متسعه. على اليسار ديالنا كنلقاو فيها الكراج، شوفوا الكراج ديالها يعني كبير، وشوفوا حتى الزليج ديال بحال البارك ديال الجوح كما كنشوفوا. وشوفوا حتى ال qualité ديال البيبان، حتى ال couleur ديال البيبان وداك الشيء زعما صراحة ما شاء الله وصافي. كنشوفوا على اليسار ديالنا كنلقاو حتى الكوزينة، هذه هي. شوفوا الكوزينة ديالها جاية رائعة، شي حاجة اللي هي moderne. وعندنا فيها هذا ال patio، شوفوا ال patio ديالها يعني فيها installation ديال مصبانه بنادم ونيخسن ديك داك اللي انتظر وما نبغي كدنتاتي. وغنغدي نجي نكازي يازم مركزين الدوش. المهم انا غزادني تاتي زابا سامان دروجي غاس ما شاء الله، غاس سامان نوك الشوط يعني ياك الشوط زي qualité نين ايه des couleurs النص ما شاء الله يزيد نحاج شنايا الطاس. غنغدا يسندتي الحمام ما مش نتورا زعما يعني لوصا مترو 20 دي 60 qualité صبحن. غنغدا ينتتي الموبل نتران وين تيسيت غنخفوت اللي درس الجماره ما مش نتورا يجي نحاج زعما صراحة ما شاء الله. المهم انقعد الخمس نجغ première وزعما يعني الدروج اللي يدنس ملايني ما شاء الله. غنغدا نتاتيلي المهم سنج غنغدي première نمشي نتولى لي الدخلة. غنغ صالون ما شاء الله يمغا ويسدات مفتحة يطاس. غنغدا نتاتي البيت نيادس خزر مظنة. غنغدا نتاتي البالكون، غنغدا نتاتي الحمام en face. غنغدا نتاتي ربيت نوريت نيادس مش نتوري installation clima مال ديال بيوت كلشي شنا. المهم غنغدا نتاتي جن ربيت نوريت نيادس مش نتورا ما شاء الله البيوت نصم غنطاس. غنغدا دي premier étage غنخدنا ثلاثة بيوت دو صالون دو مقرن سوا داي غنغسلو نيمغا سنجن كاع سنجن زعما غنغادي نعاود. المهم مش تورا من الكوزه دي تقام مرة عازم الطاقة انت دي غدروج طبعا نزق الناس مش نتورا زعما ما شاء الله. اول حاجة انه يعني خميني كيسقف زين تقا بنادم تاتي من غسل يكدا شي كوزينه مي غسل يكدا جلسه التصني ودا نستغل انت زعما ما شاء الله تقنات في نديكوري شنايا ومشانا. غنغدا تاتي ربيتني يرس غاسلو صالون سيجن حاج دي زعما من دابا غير ما شاء الله. غنغدا تاتي يعني البيت بلا ما غسل يكدا بيتين ويجيو انا غنوي تاهي. غنغدا تقا نصعود ما مش نتوالا يعني تداتو زيت جزيئه تواجد نواحي نجعده توصي جميع المرافق توصي توطن جميده. وعلى حسب الثمن سيدما اي واحد يخسر يسن معلومات شوية تختار خدا الداتا تواصل ما كاين خد النمرو يتواجد ندير القناة. ولكن غاسيجي الثمن ان شاء الله هذا هم يعجب يعني مقارنة انك تودريني يتجنخون. المهم ايتما اكن يحفظ سيدي رب العالمين وتشكركني ودائما متابعانون والسلام عليكم. ودائما تسقسن خل المقارنة نهارا وسيغ دادا مصور المقار لاجونسينا ماني هجا. المهم اول حاجة اذا مضى صور انه تمزيدايا يزيد هجا معروفة تمزيدا حاج دريس يتواجدن. دي عاضد زافي كوش عاضد. المهم المحل قدواني تاتير دوا l'agence النق داي سكينة ايمو ابريدا غنغي تاوي direct غوفارن دبي اني سكوضن غناضو الجديد. طوبيس قسان تيدي كلشي قابيتي تاكسي اوتوماتيك هذا ستينيم الحاج الكوش الحاج دريس ني خمسين الحاج دريس والا داك نودي السيودين تاتي direct غنغبريدا ايتاويا نغاو باسو direct غنغبريدي نديها ما هي جا صيدليات اجواو قيس كاع هذا اكوبين نمجاهد direct. المهم l'agence نغ قد تاني تاتي. نتمنى غير ان شاء الله اي واحد يتسقسى دائما على حساب الموقع ماني دي تواجد والا السينمي petit taxi نيغ الموقع تمزيل الحاج دريس يتجندن تاتيك قمو من عارض غنخ الشارع يتاوي غديه العارض امشانا يتاوي غو بريد نفاضن دبي امشانا الصفو غنغ direct غمزيله وباسو. المهم l'agence قد تاني تاتي باش تكسيم الفكرة شوية كثر لحقاش الطاس المتتبعين تكوار نغدين تاتي ولكن توضارن وتسننشا الموقع نيشان. المهم قيم ما كيدير باش تسنم حتى l'agence تسنم مين تيسكي غا داخل ومن يعني المنفعة الى يسمى. صراحة بعد مجهود ضم قرن الطاس وبالفضل الدعوات نومرث كني وسي رب العالمين يوفقي يعني انه يوضغ المرحلة يا يوضغ المستوى ومرة بندم انه اذيو يسني في الناس اذيو يعني سمين من دي يتجال خاوهن سي رب العالمين دائما يتوفق. وعلى حسب l'agence يتعلقن انه اي واحد يخص البيع الشراء الكراء العقارات ثوذرين les appartements بنادم يخسر يزنز بنادم يخسر يصق والا اتفهم غنغداني تتماره منويه. واي واحد يعني غنغ حتى انه بنادم دايس حتى صناعة MDF يعني شان يجاني خصها ديك شان ديكور دي دخل انت الدار شان كوكيتا التصنيو دان تخصنا mode design mode البارداج دقني ديكور les appartements غدي تودرين والا توضر ماني غراحن. واي واحد يخسر يسوث الدار الناس ويوفي ماني غير راح مي غير الدار الديكور مانيني اتفهم غنغدين تاتي كلشي ديال l'agence نغ. واي حاجة خص ما خص قسام مرحبا بكم بكل فرح. واي استفسار سواء تصغيم خانغ نغوا تجيبو خانغ مرحبا بكم. وتشكري كني والطاس وسي سيدي رب العالمين الدعوات نوم سيدي رب العالمين السيوضيه اردني تاتي باش حتى نشي ان شاء الله هذا وضغ المرادينو. وتشكري كني والطاس المتابعة نوم دائما تشجيعات نوم ومرحبا بكم بأي وقت.